بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم جبت لكم تحليه تاع الكؤوس بالفراوله. نحتاجو في هذه التحليه لا كريم باتيسير، فيها نص لتر حليب، فيها نص كاس سكر كريستاليزي زايد شويه، فيها نص كاس مايزينا اللي هو نشا، فيها حبه بيض وفيها لافاني. هاد لا كريم باتيسير راح نديرها بارد في بارد. ونحتاج تاني بقايا واش عندكم، كيما انا بقى لي موسكوتو اللي درتو هذيك المره راح نديرو. نقدروا نديروا لي مادلان لي كيك، واش عندكم يعني في الدار تقدروا تخدموا به. ونحتاجوا الفراوله. لا كريم باتيسير بارد في بارد. ندفق الحليب، نزيد السكر، نزيد نشا، نزيد نكسر حبه بيض. بسم الله، حبه بيض، نزيد لافاني، نديرها فوق النار طيب. الغليه الاولى نطفي عليها. بعد ما طابت لي لا كريم باتيسير طفيت عليها ودرت مغرفه تاع لا مارغرين. ما كلاه نشربو بالسيغو باش هكذايا ما يعني نقص شويه السكر. نزيد نقسم لا فريز، ندير موسكوتشو، نعمرهم بلا كريم. نسوي السطح، نحطهم في الثلاجه يبردوا، من بعد نزينهم. نسبقوا شويه لا كريم باتيسير لتحت، نديروا شويه لا فريز، يعني نديروا كيما نحبوا. نفتت شويه على الموسكوتشو، نزيدوا لا فريز، نزيدوا لا كريم، نزيدوا شويه لا فريز، يعني كل واحد يدير كيما يحب، ما يتقيدش يعني بالمراحل.
دوك الموسكوتشو يتشرب هاد الكريمه، ما درتلوش السيرو معليش. اني زينت التحليه بلا كريم شانتيي اي لي فريز. Pour chaque radiateur نسحقوا هاد لي زاكسيسوار وهاد الماتيريال اللي نخدموا به. نسحقوا هادو 4 ونسحقوا 2 بوشون، واحد اوردينير واحد تاع لا بيرج، ونسحقوا 2 راكور اريفي اي سورتي دو، يعني وصول الماء وخروج الماء. وهذايا نسحقوه باش نبيرجيو، نفتحوا هذا باش نبيرجيو لي رادياتور. ونحتاج كذلك كلي اموليت وكلي الين. لا كلي الين هضرت لكم عليها كي كنت نسقم في الكراسه ولا شفيتو. جافي دي كلي الين يعني صغار لي ديمونسيون، هادوما كبار، هادوما يخدموا بهم في لي رادياتور. نروحو نبلاصيوهم في لي رادياتور. توجور الجانب الف مع عقارب الساعه، الجانب باء عكس عقارب الساعه. دونك استعملنا زوج الفوق واستعملنا زوج لتحت. هادو هما اللي استعملناهم دوك، زوج الفوق وزوج لتحت. دوك نزيروهم بكلي اموليت. هنايا جوست لحقت هنايا جافي تو فيلمي، مونطيناهم اون في لا بيرج اكسيتيرا. جو سوي فريمون ديزولي مانيش عارفه كيفاش احترحوا لي لي سيكونس. بون فوالا انا ديتكم معايا. رحنا الغيستو باسكو سيتي مون انيفرسير البارح لو 20 فيفريي. رحنا هاد الغيستو جاي في فالديدرا، غيستو شباب الحق. وشنو جيتي ان بو ديسو، وشنو قلت لكم جيتي ان بو ديسو في لو منو. بون فوالا زيزو راهو ياكل هنايا في الستيك اشي افيك دي فريت. Il y avait même pas une sauce, c'était vraiment sec. Bon, j'avais commandé un poisson, la dorade à l'espagnol. Non plus, c'était pas vraiment fameux. Voilà. Et là, أنا واش عجبني دوك تشوفوا c'était beaucoup plus يعني le dessert. Vous allez voir le dessert. هنايا زيزو il a commandé le fondant au chocolat, c'était très délicieux. وانايا commandé le tiramisu, تاني c'était bon بصح le fondant هذاك il était meilleur. فوالا راني وريت لكم هنا شويه تصاور. c'était trop bruyant donc j'étais obligée d'enlever le son هنايا. كانوا الدراري خرجوا من المسيت، جاو كلاو دي بيتزا، يعني سي غاسترونوميك بصح كاين بزاف تاني اللي كلاو باردون البيتزا. Il y avait même une jeune fille à côté de moi, c'était son anniversaire aussi. Elle l'a fêté مع ses copains et ses copines. وهنايا راني وريت لكم الدخله تاع لو ريستو، سيتي تري بو. حنا كنا في ليطاج الفوقاني، هذا سيتي لتحت شويه. هنايا كي كنا خارجين صورت لكم هادوما سي دي روزا، elles sont très belles.
سيتي بور شونجي يعني ماشي فالي بروفيتي برك. وهنا حبط باش نخرجوا. زيزو سبقني. بون فوالا راني صورتكم باش تبان لكم مليح. ان شاء الله نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو هذه.